مرحبا عمو عادل. اهلين رامي. عمتو جميلة انت هون؟ اهلين حبيبي. وانت كمان هون؟ معقول؟ ما في شيء ما عاد معقول، كله معقول هالايام. غريبة ما حدا عم يرد. كيفك حبيبي؟ كيف امك؟ ماما، ماما متفاجئة أكبر مفاجأة بحياتها. خير شو في؟ بابا، بابا طلع متجوز. متجوز؟ نجيب يطلع متجوز؟ لحظة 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 يا جماعة، ايمتى وكيف ومين؟ لسه ما عرفت شو كنيتها، بس اسمها الأول سعاد.